Salam alaikum. Exercice de nucléaire, les lois des intégrations radioactives. Le nucléoïde xénon Xe135 est radioactif β- et se désintègre en cesium CS. La demi-vie de nucléoïde Xe135 est 1,5 égale à 9,2 heures. Donnez la composition du noyau Xe135. Écrire l'équation de désintégration radioactive du noyau Xe135-54. La masse d'un échantillon de xénon à l'instant t égale à 0 et m0 et son activité est à 0. À l'instant t égale à 9 heures, l'activité de cet échantillon est A égale à 284 becquerels. 3.1. Donner A en fonction de A0, T1,5 et T. Calculer A0, déduire la valeur de M0, déterminer l'instant T1 pendant laquelle se désintègre 75% de la masse. On donne la masse de noyau de xénon M de Xe135-54 égale à 2,24 10 à la puissance moins 25 kg. Donner l'activité relative R égale à A0 moins A sur A0 en fonction de T et T1,5. Calculer R lorsque T égale à 9 heures. Donc, on va commencer pour résoudre. Donc, le nucléoïde xénon Xe135 est radioactif β- et se désintègre en cesium CS à Z. La demi-vie de nucléoïde Xe135 est 1,5 égale 9,2 heures. Donnez la composition du noyau Xe135-54. Donc, pour donner la composition, on va déterminer le nombre de protons et le nombre de neutrons. Le nombre de protons, ou Z, c'était 54, et le nombre de neutrons, la différence entre A et Z. 135 moins 54, ou le nombre de neutrons. ليش؟ هنا فاش كنكتبوا X A Z كنعنيو بأن A هو le nombre de nucléons, ça veut dire le nombre de neutrons, plus le nombre de protons. Et Z هو le nombre de protons. Donc, pour déduire le nombre de neutrons, c'était A moins Z. الفوق ناقص لتحت كيعطينا le nombre de neutrons. Z هو le nombre de protons. احنا عندنا X لتحت نتاعها كانت 54. Donc, le nombre de protons هو 54. و A عندنا شي 235 واقيلا. Donc, A, le nombre de يعني nucléons ديال les protons et les neutrons هو 235. Donc, كنشدو 235 نقصو منها 54 غتعطينا N. هذا هو الجواب اللي غادي نديرو. Donc, comme ça, le nombre de protons c'était Z égale à 54. Le nombre de neutrons c'était N égale à 71. علاش جبنا هادي؟ هي car N est égal à A moins Z. A الفوقاني كان عندنا 135 و Z هو التحتاني عندنا 54 هو اللي كتبناه هنا. 135 moins 54 égale à 71. Donc فين ما يقول لنا مكونات النواة منين كتكون la composition ديال النواة هي le nombre de neutrons, la différence entre A et Z, et le nombre de protons c'était Z تيكون مكتوب لتحت. حنا نعاودو نرجعو للنواة ديالنا. هذا هو Z هذا التحتاني 54 وهذا الفوقاني هو A. Donc إلا بغينا le nombre de protons c'était 54 اللي في الأسفل Z, ولا بغينا le nombre de neutrons 135 ناقص 54 هي اللي درنا. Deuxièmement, écrire l'équation de désintégration radioactive d'un noyau Xe135-54. Donc حنا قال لنا بأنه بيتا موان. شتيها كتكون عندنا بيتا موان. Donc هاد Xe c'est un noyau radioactif bêta moins. Donc, شنو تتعني؟ أن Xe se transforme en un noyau fils CS plus stable que Xe avec il cède un électron et هو E moins 1 0. Donc, إلا حاولنا نشوفوها هنا هذه هي l'équation اللي قلنا ديال بيتا موان. كتكون عندنا واحد نوايو مير هو اكس ا زد ولا بير اللي سمينا كيتحول لنا لنوايو بلو ستابل هي ايغريك
وكيخرج لنا واحد الالكترون. هو هذا الالكترون كنرمزو ليه بناقص واحد لتحت وزيرو الفوق. دونك هنا هاد اكس اللي عندنا هي النواة اللي كنتكلموا عليها كزينون، وهاد سي ايغريك هي سي اس، وغادي يخرج لنا ان الكترون. دونك كنحاولوا نشوفوها هي هنا. هادي دابا لو كا جينيرال ديال بيتا موان. هنا نحاولوا نشوفوا ليكواسيون اللي عندنا. دونك كانت عندنا حنا اكس او noyau instable 135-54. Elle va se transformer en CS, un noyau plus stable أكثر يعني استقرارا من XE، ولكن غيخرج لينا إلكترون معاها. دونك هاد XE غادي تحول لهادي وغيطير لينا إلكترون يمشي بحالو بار ان فيتاس. الإلكترون كنرمزو ليه موان زيرو. دونك هادي هي الدقيقة اللي كنسميوها بيتا موان. هادي هي لا بارتيكول بيتا موان. شتيها؟ دونك هادي هي لا. دونك بوغ ديدويغ A و Z قلنا A ديال المتفاعلات كتساوي مجموع A ديال النواتج. دونك يعني 135 est égal à A plus 0 كنسميوها la conservation de nombre de masse, et 54 est égal à Z plus moins 1 la conservation de Z. كنجمعو Z ديال النواتج تساوي Z ديال المتفاعلات، كنجمعو Z A ديال النواتج كتساوي A ديال المتفاعلات. عندنا متفاعل واحد. La conservation de A soit 135 est égal à A plus 0. هاهي جمعنا A ديال المتفاعل النواتج 0 زائد A عطاتنا هي تساوي A ديال المتفاعل. هاد 0 ما عندوش دور، غتبقى A هي 135. دونك هاد A هادي اللي عندنا سيتي 135. De la même façon يعني la conservation de Z هاد لي دو conservation كيسميو لي لوا دو سودي. دونك de Z soit 54 est égal à Z plus moins 1. plus moins 1 هي moins 1. هاد moins 1 غدوز لهاد الجهة غادي تولي لنا Z est égal à 54 plus 1 c'était 55. باش هادي منها تولي 55 نقص منها 1 تولي 54. وهادي هي 135 زائد 0 هي 135. دونك غنكتبو ليكواسيون ديالنا، ولكن نعوضو A و Z. واخا ما نعوضوهمش صافي الا وصلتي غير لهاد حتى لهنا هاد السطر هذا راه صافي جاوبتي. لا عاودتي كتبتيها مزيان. دونك نشوفو يعني l'autre question 3. La masse d'un échantillon de xénon à l'instant t égale à 0 et m0. يعني الكتلة ديال هاد l'échantillon هاد العينة دو xénon فعند اللحظة t égale à 0 سمينا m0 et son activité est à 0 à l'instant t égale à 9h. من دازت لينا 9h هاد l'activité ديالها كتهبط. Elle suit la loi de désintégration radioactive de cet échantillon et A devient 284 becquerel. يعني A0 أكبر من هاد القيمة. Donnez A en fonction de A0, T1,5 et T. هادي la loi de désintégration radioactive. باينة هاد la loi هادي كنكونو حافظينها. نديرو A c'était A égale A0 l'exponentielle. هاد l'exponentielle حاول ديرها كبيرة. هادي او معرفتش صايبة مزيان. أس ناقص لامدا فوا تي. دونك هادو تيكونو فوق l'exponentielle. لذا هاد l'exponentielle نديرو كبير. هاد لا لوا دي زانتيغراسيون ديال A خدامة حتى n. لو نومبر كي ريست est égal à nombre initial des noyaux يعني radioactifs multiplié par l'exponentielle moins lambda fois t. وهاد عاوتاني هاد لا لوا خدامتها بالنسبة لا ماس اللي هي m خدامتها في لا كونتيتي دو ماتيير est égal à m initial multiplié par l'exponentielle وهذا l'exponentielle moins lambda t. هذه تنسميوها لا لوا دي ديزانتيغراسيون يعني راديواكتيف بوغ ان حتى هادي بوغ ام وهادي لا. كاينه واحد العلاقه اونتر ا اي ان. ا كتساوي لامدا فوا ان، وهاد لامدا هي ln de 2 divisé par t1,5.
هي ln de 2 divisé par t1 demi هذه لامدا الكل مضروب في n عوض لامدا. دونك هنا المشكل اللي كيوقع للتلميذ هنا عوضت في هاد العلاقه هذه اللي دورت عليها خاص يكون عندنا لامدا اون سكوند موان 1 et t1 demi en seconde. attention يكون بلور ولا شي حاجه مبقاتش خالطه وهاد ا اون بيكوريل وهاد ان سون يونيتي مفهوم ولا لا. دونك هادو دونك كتكون عندنا واحد العلاقات خصني نحفظهم عاوتاني لا كونتيتي دو ماتيير اللي كنا كنديرو في الشيمي هي ايكال لا ماس ديفيزي باغ لا ماس مولير est égal à n divisé par na. دونك يخدموا لينا حتى في na سي لو نومبر دافوكادرو يخدموا لينا هنا هاد لي ريلاسيون اللي خصني نحفظهم. وعاد عاوتاني عندنا نقدروا نلقاو ان نوتر ميثود سواء نلقاوها بهادي ها هي ان اللي بغينا نطلعو ان هنا او بيان ان كتساوي لا ماس دو ليشانتيون الكتله ديال العينه اللي عندنا ديفيزي بار لا ماس ديال لو نوايو رمز ليها باكس. هنا هادي لا ماس ديال العينه نتاع بزاف لي نوايو هادي لا ماس دان سول نوايو يعني نواة واحده. دونك هنا بالنسبه لينا حنا غادي نحاولوا دابا نشوفوا نرجعوا لا كيسيون ديالنا ونشوفوا شنو بغا. قال لك دوني ا اون فونكسيون دو ا 0 تي 1 دومي اي تي هي هذه اللي درنا هنا غادي تحفظها هاد العلاقات هادو غادي تحفظهم. شتي هذه اللي دورت عليها هي اللي غنكتبوها هنايا. دونك بالنسبه لينا السؤال باين ا ايكال ا 0 ليكسبونسيال موان لامدا تي هاد موان لامدا تي راه فوق او ليكسبوزون ديالو. دونك نرجعوا لوطر كيستيون. La masse d'un échantillon de xénon à l'instant t égale à 0 et m0 et son activité à 0. À l'instant t égale à 9 heures, l'activité de cet échantillon est A égale à 284 becquerels. Calculer A0 et déduire la valeur de M0. إذا إلا باش نحسبو حنا A0 غنرجعو لهاد العلاقة هادي اللي عندنا هنا. شوفو نحيدو هاد الجزء هذا اللي عندنا هنايا. دونك هادي هي اللي بغينا. دونك من هاد العلاقة هادي d'après هاد لا رولاسيون هادي on a A0 égal لاحظ بغيت هاد A0 هاد A غادي تبقى بلاصتها هاهي ولكن ليكسبونونسيال غادي ينزل لتحت ليكسبونونسيال موان lambda fois t. voyez ولكن lambda ما عنديش انا عطاني t1 demi donc on va changer lambda par la relation اللي هي ln de 2 divisé par t1 demi. هذه عندنا علاقة t1 demi. هاد la relation devient A 0 égale A l'exponentielle moins lambda et lambda on va le changer on va changer lambda par ln de 2 divisé par t1 demi نكتب صغير multiplié par t. هاد ليكسبونونسيال خصو يكون هابط شويه فوالا هكذا غادي نحسبوها ونعوضو بالارقام ديالنا. دونك اون فا نشوفوها هنا منظمه احسن. دونك هي ا كتساوي ا0 ليكسبونسيال موان لامدا تي. دونك الا بغيت ا0 هاد ليكسبونسيال موان لامدا تي غينزل تحت ا. دونك بعدا قبل افيك لامدا هي الين دو 2 على تي 1 دومي نقدر نعوض لامدا هنايا. لا دونك غادي تصبح لي هاد لا رولاسيون دابا هو غيعوض في الاول هاد لا رولاسيون A égale A0 l'exponentielle أس ناقص هاد لامدا غادي نبدلها ب ln de 2 على t1 demi
ها هي lambda on va changer lambda avec ln de 2 sur t1 demi multiplié par t. Pour calculer A0 هي A divisé par l'exponentielle بكلشي اللي فوق منه. Donc A0 est égal à A divisé par l'exponentielle moins ln de 2 sur t1 demi fois t. علاش بدلنا لامدا ln de 2 على t1 demi حيت عندنا حنا t1 demi ما عندناش لامدا. تي دابا نرجعو ليكزارسيس نشوفو واش عطانا t1 demi. شتيها هي t1 demi 9.2 شحال عطانا t. هنا هاد A عطاها لينا 284 بكيلو lorsque petit t est égal à 9 heures. Donc on va remplacer petit t par 9 heures, A par 284 et t1 demi par 9,2. Donc il y a A 284, l'exponentielle ln de 2 t1 demi 9,2 heures و t بلور. لا داعي باش نحولو، علاش هذا بلور وهادي بلور غتختزل، كاين لما كانتش غتختزل غنحولو للسكوند غتخرج لينا A0 est égal à 559,5 بكوري. دونك تقدر تقولو 560 تقريبا. دونك هنا غادي نعاودو ندوزو لوطر كيستيون. دونك صايبنا هادي déduire la valeur de M0. إذا pour déduire la valeur de M0 غادي نمشيو نشوفو سوا غادي نخدمو بهاد لا غولاسيون هادي اللي هنا أو بيان هادي على حساب المعطيات. إلا كانوا عاطينا لو نومبر دافوكادرو و لا ماس مولير ديال ليليمون اللي كيتكلموا عليه دونك غنخدمو بهاد لا غولاسيون. إلا ما عطاناش لو نومبر دافوكادرو هذا غنخدمو بهادي. غنمشيو نشوفو حنا لي دوني اللي عندنا. نرجعو لي دوني. عطاني في لافان ديال هاد كيستيون تابعين يعني تابعين لثلاثة. في لافان دو لا كيستيون عطاني لا ماس ديال دو نوايو اكس او 135 يعني اللي هي 2,24 10 à la puissance moins 25 كيلوغرام. وما عطانيش لا ماس مولير، ما عطانيش لو نومبر دافوكادرو. كون عطاني غير لو نومبر دافوكادرو غناخد لا ماس مولير ديال اكس او ا بو بري ايكال 135. ديما لا ماس مولير هي تقريبا ا، ولكن هو عطاني لا ماس دونك غنشوف انا اين هي اللي غنخدم بها هادي. دونك علاش؟ لان عطاني لا ماس دو اكس او. حنا عندنا اكس او هو المتفاعل دونك عطاني هاد لا ماس وبغا هاد لا ماس. دونك دابا هاد لا غولاسيون هادي تقدر تخدم لك الان وتقدر تخدم لك الان زيرو ام زيرو. كذلك هادي الا درتي هنا لا كونتيتي دو ماتير انيسيال تولي هادي لا ماس انيسيال وهادي لو نومبر انيسيال. كاين حنا باش غنخدمو هادي. دابا حنا عندنا عندنا A0 حسبناها. دونك غادي نشوفو هنا كيفاش غادي نخدمو هنا. دونك حنا عندنا A0 شكوا A0 هي لامدا N0 شي A0 هي لامدا N0 ودونك هنا عندي N0 هي M0 على M دو X ونستنتج منها M0. دونك A0 إيكال لامدا و N0 اللي هي غنعوضها ب M0 divisé par M de xénon إلى X E اللي عندي. الكتلة البدئية على كتلة وحدة. شوفوا المتفاعل اللي تيتكلم عليه سيتي اكس او دونك هي هذيك اللي غنخدمو بها اكس او. دونك بوغ ديدويو هاد لامدا نقدر نبدلها ب ال ان دو 2 على تي ان دومي حتى هي. دونك ا زيرو حيت ما عنديش لامدا عندي تي ان دومي. دونك الا كانت عندي لامدا نخلي لامدا. دونك ا زيرو ايكال لامدا هي ال ان دو 2 على تي ان دومي multiplié par M0 divisé par M de XE. ما خدمتش بها هاد لا غولاسيون الاخرى ولكن على حسب المعطيات ديالي هادي ما خدمتش بها، ولكن اغلبيه كنخدموا بهاد لا غولاسيون ماشي هادي.
دابا ليكزارسيس هو اللي تيفرض عليه نخدم بهاد التحتانيات شتيها. دونك بوغ ديدوير ام زيرو اللي لتحت تيطلع واللي الفوق تينزل، هذا راه بحال كسر واحد. دونك دابا هاد ام زيرو الا بغيتها واحد مزيان كي غنديرو ليها تساوي، غنديرو كسر كبير، هاد ا بقات في بلاصتها ا زيرو، اللي كان لتحت هي لا ماس دو اكس او يمشي للفوق مضروبة في تي ان دومي تا هو يمشي للفوق وهاد الين دو دو غادا تصبح لتحت. دابا انا وصلت للنهاية. دابا لي زابليكاسيون نيميريك، حنا قلنا قبيله الا خدمتي بهاد لا غولاسيون هادي ا كتساوي لامدا ان او بيان ا زيرو كتساوي لامدا ان زيرو، خصو يكون هذا بالسكوند موازع. قبيله قلتها. وإلا مشيتي تعوضتي لامدا بإلين دو دو على تي ان دومي، فالتي ان دومي خصها تكون بالسكوند. دونك دابا راه توصل لهنا وتعوض تي ان دومي بلور مشيتي غلطتي، دونك خصها تكون عندنا هادي بالسكوند. طيب ونحسبو. دونك الا كانت عندك لا ماس بالغرام غتخرج لك ام زيرو اون غرام، الا كانت لا ماس بالكيلوغرام غتخرج لك ام زيرو اون كيلوغرام، ماشي مشكل. ا زيرو خصو يكون بالبيكيريل، لا بيكيري راه هي اللي عندنا. دونك نشوفوها هنا منظمه بطريقه واحده اخرى ولا بحالها. ا زيرو كتساوي لامدا ان زيرو، ان زيرو هي ام زيرو ديفيزي بار ام دو اكس او، غادي نعوضها هنا، هي ا زيرو هي لامدا ام زيرو ام فوا اكس او. وهنا دابا انا عوض ما خليت لامدا هي حتى الاخر عاد نبدلها، قبيله بدلت لامدا بإلين دو دو على تي ان دومي في الاول. طيب الا بغيت هاد ام زيرو، هاد لامدا اللي كانت الفوق راه الفوق، هاد لامدا غتهبط تحت ا زيرو، وهاد ام دو اكس او تطلع. دونك ام زيرو ام دو اكس او غتمشي هاي الفوق ا زيرو، ولامدا تهبط لينا لتحت. دونك ام زيرو ايت ايغال، هادي نقلتها هاهي، ولامدا بدلتها بإلين دو دو على تي ان دومي. دونك هذا يعني الكسر الكبير هو هذا. دونك هاد تي ان دومي غتطلع هنا الفوق وغتخرج النتيجه اللي درنا قبيله. دونك هي هادي اللي درنا قبيله، تي ان دومي فوا ام دو اكس او فوا زيرو على إلين دو دو. تي ان دومي خصنا نبدلوها للسكوند. نمشيو نشوفو المعطيات. تي هي 9 ما غاديش نستعملوها هنايا، ما عندناش هنا تي ان دومي اللي عندنا 9.2 اور، خصني نضربوها في 3600 باش نحولها للسكوند. اذا ساعه واحده فيها 60 ثانيه، وكل ثانيه فيها 60 سكوند، نضرب 60 في 60 هي 3600 سكوند. دونك ا زيرو راه عندي كلشي عندي. دونك ها هي 9.2 مضروبه في 3600 ملتيبلي بار لا ماس 2.24 10 على بيسونس موان 25 كيلوغرام، وعطاها لينا ا زيرو حسبنا قبيله الين. Donc la masse M0 égale à 5,988 10 à la puissance moins 19 kg, à peu près égale à 5,89 اللي هي 6 10 à la puissance moins 19 ولا نخليو هكا. دونك هكذا غنكونو جاوبنا. Donc غادي ندوزو déterminer l'instant T1 pendant laquelle se désintègre 75 de la masse initiale بطبيعة الحال. On donne la masse de noyau اللي استعملنا. Déterminer l'instant T1 pendant laquelle se désintègre 75%. Ça veut dire تيتفاعل 75%. يتفتت باللغة العربية تنقولو 75%. Se désintègre 75%. احنا ملي تنكتبو ديك لا غولاسيون ديال n est égal à n0 l'exponentielle moins lambda t ou bien m كتساوي m0 l'exponentielle moins lambda t، ديك n و m، n هي le nombre de nucléides qui reste et la masse m هي la masse qui reste. Donc حنا خصنا نقلبو على le pourcentage qui reste، ماشي le pourcentage qui se désintègre، ماشي النسبة اللي تفاعلات، ولكن حنا بغينا النسبة اللي بقات. دونك حنا لا بغينا نشوفو عاوتاني هنا شي شوية. Donc on va calculer le pourcentage qui reste. Donc 100 pourcentage massique qui reste هي 100 moins 75% est égal à
25%. Donc 25% هو le pourcentage massique du noyau qui reste. لأن فاش نكتبو M égale M0 ou bien N بحال l'exponentielle moins lambda fois T. هذه la masse du noyau qui reste اللي باقا ما وقعتش ليها لا ديزانتيغراسيون باش تحولات، يعني باقا ما تحولات. هو عطانا لي نومبر لو بورسونتاج 75% هو لو بورسونتاج دي نوايو كي سي ديزانتيغر. دونك حنا لا ماس qui reste est égale à 25% de la masse initiale. 25% est égal à 100. 25 divisé par 100 عفوا multiplié par la masse initiale. نعاود هادي بالعربية باش نفهم. هو عطاني 75% تاع النواة اللي تفاعلات تحولات لعياش النواة المتولدة، فقال لي هو احسب لي اللحظة تي اللي غادي يتفاعلوا 75%. خصني نقلب انا على شحال غيبقى 25%. دونك الكتلة اللي غتبقى هي 25 على 100 من الكتلة البدئية. هاد 25 على 100 نقدر نبدلها انايا ب 0.25 شتيها، لان 25 على 100 هي 0.25 وهاد M0 وغنشدو هاد لاماس غنعوضوها هنا. اش غادي تصبح لينا 0.25 M0 égal M0 l'exponentielle moins lambda fois T. قدو نختزلو هاد M0 مع هاد M0 فاش غادي تبقى لينا 0.25 égal l'exponentielle fois l'exponentielle moins lambda T. Pour éliminer l'exponentielle, on va introduire une fonction qui s'appelle ln. 0.25 ندخلو ln في اليمين واليسار. ln de l'exponentielle moins lambda t. دونك هنا غادي تبقى لينا ln de 0.25 l'autre partie ln et e غادي يختفيو، elle va disparaître. غادي وحده فيهم تتحيد الاخرى وغادي يطيح ليكسبوزون اللي هو موان لامدا تي. اذا كيتحيد ln و e ونستنتجو تي. دونك تي est égal هاد لو موان نضرب هنا في موان نزاو هنا نضرب في موان زائد تولي بلوس. دونك غتجينا ناقص ln ديال 0.25 ولامدا اللي كانت حدا تي غادي تنزل لتحت، ولامدا عاوتاني ما عندناش نقدروا نبدلوها بماذا تي ان دومي. غتبقى لينا ناقص ln ديال 0.25 هادي 5 نسيتها هنا فوالا 0.25 divisé par ln de 2 sur t1 demi. هذا t1 demi اطلع الفوق هنا والنهاية هي هذه. دونك t est égal moins t1 demi multiplié par ln ديال 0.25 على ln de 2. غيبقى لينا دابا نعوضو. دابا لا داعي باش تحول تي ان دومي، هادي ما عندهاش وحده وهادي ما عندهاش وحده. تي ان دومي مثلا بلور غتخرج لك تي بلور، لا داعي باش
باش تحولها. دونك هي عاوتاني مصايبه بطريقه اخرى حسن. Donc, il se désintègre 75%. Donc, elle reste 100 moins 75 égale à 25%. Donc, la masse qui reste est égale à 25 divisé par 100 fois la masse initiale. 25 divisé par 100 est à 0,25 M0. Donc, M est égal à 0,25 M0. Et la loi de désintégration par les masses, on a M est égal à M0, l'exponentielle moins lambda T. On va remplacer M par 0,25 M0. On va éliminer M0, 0,25 égale l'exponentielle moins lambda T. ندخلو ln هنا وهنا باش نحيدو l'exponentielle pour éliminer l'exponentielle. Donc ln 0,25 غيتحيد ln و l'exponentielle. هلا ln هو القومة ديال E غتبقى طيح هاد موان لامدا تي على السطر. دونك إلا بغينا تي هاد بغيت تي هاد ln تاع 0,25 ديفيزي باغ موان لامدا وهاد موان نطلقها للفوق بحال درنا لتحت بحال درنا للفوق. هاهي وهاد لامدا هي ln de 2 sur t en demi. On ça fait, on va faire les calculs. A dit t1 demi 9,2 multiplié par on jeté 18,4 heures. فهمتي؟ هاهي بقات لينا واحد لا كيستيون تمايا. صافي donner l'activité relative R égale à A0 moins A à la A0 en fonction de T et T1 demi calculer R lorsque T égale à 9 heures. دونك نقدو عاوتاني نعاودوها هنا. دونك هو قال لنا نحسبو واحد يعني لاكتيفيتي رولاتيف صافي ديال ار ايغال قال لنا A0 moins A divisé par A0. Donc avec A شنو كتساوي A0 activité l'exponentielle moins lambda T. Donc هاد A هادي عوضها هنا شغتبقى لينا هاد R هي A0 A0 هنا موان هاد A اللي غادي تبدل ب A0 l'exponentielle moins lambda fois T. نعملو ب A0 فوق يبقى A0 اللي عملنا بها هنا يغيست 1 وهنا غادي يبقى لينا l'exponentielle moins lambda T. هنا A0 on va éliminer A0 هادي مع هادي اش غيبقى لينا R إيكال 1 داك القوس ما يبقاش عنده يعني تا حاجة موان لامدا تي. دونك هنا دابا حنا ما عندناش عاوتاني تي ان دومي عندناش لامدا اون فا رومبلاسي لامدا باغ ln de 2 sur tn demi. fois t. ونعوضو بالارقام ديالنا دابا. هو قال لنا نحسب r lorsque الاخر عندنا lorsque t est égal à 9 heures. نحسبوها من غادي تولي عندنا 9 سوايع. دونك هذه 9 عفوا 9 9 على 9,2 تاع دومي 9,2 اور. دونك دابا لا داعي باش نختازل علاش حيت هذه لور هذه بلور هذا تختازل لور مع لور ونحسبوها. دونك هيا r
égale à A0 moins A على A0 avec A égale à A0 l'exponentielle moins lambda t نشدو هاد A نعوضوها في لاص تاعنا هي هادي. On va factoriser par R0 A0 égale à 1 moins l'exponentielle moins lambda t sur A0. On va éliminer R0 A0. Enfin, on va éliminer A0. R est égal à 1 moins l'exponentielle moins lambda t. On va changer lambda par ln de 2 sur Tn demi et la relation devient comme ça. Application numérique. R est égal à 1 moins l'exponentielle de ln de 2 t est 9. Tn demi 9,2. R égale à 0,49 puisque يعني هو A على A0 هاديرها A وهادي A0 دونك عندنا نسبة دونك نضربوها في 100 49%. دونك نسبة يعني اللي خرجت لنا هي أن 49%. كوم سا سالينا. شكرا على الانتباه.